رجال اليمن في وطنهم يعيشوا رافعين رؤوسهم. والثانية كتب ذا القصيدة في واحد قال له أبو حسين العنزي بعد ما كنت أشتغل عنده حارس، قعدت عنده شهر أو شهر ونص. يوم ذاك النهار جوني عياله 2 وشباب معهم، قالوا يا أبو يمن قم غسل البيالات وسوي لنا قهوة. قلت والله تعقب، أنا ما جيت أغسل البيالات وأسوي لك قهوة. والله حصل بيني وبينهم شوي حديث وجابوهم، أبوهم رجال كفو، والله زاق الله عقاله علي واستسمح مني. والله قمت تسوي له عنده ذا الأبيات. وأقول يا أبو حسين أهديك من شعر أبيات وأرجوك تسمع وش يقول اليماني. يا أبو حسين أهديك من شعر أبيات وأرجوك تسمع وش يقول اليماني. يا رجل يا قفل المهمات لا جات يرسي كما ترسي سفن في المواني. لك مني التقدير وازكى التحيات يا مكرم الضيفان اللحم السماني. لك مني التقدير وازكى التحيات يا مكرم الضيفان لحم السماني. مالي ولد دله وغسل البيالات ولا على الدله حداني زماني، ولا تعودت تشتغل في الحراسات من غير وقتي من بلادي حداني. وحظي العاثر ودرب المتاهات اللي مشيته يوم شفته دعاني. وحظي العاثر ودرب المتاهات اللي مشيته يوم شفته دعاني. ولا ترى ربعي رجال البطولات قوم لها فوق الثريا مكاني. مراد ربعي كاسبين الجمالات سنايدي في كل محضر وعاني. ولا ترى ربعي رجال البطولات قوم لها فوق الثريا مكاني. مراد ربعي كاسبين الجمالات سنايدي في كل محضر وعاني. داري سباء مارب ومهد الحضارات من منبع الشورى ودار الجناني. داري سباء مارب ومهد الحضارات من منبع الشورى ودار الجناني. ذكر زمن بلقيس في محكم آيات يكفيني الهدهد رسول اسلماني. هذه دلائل واضحة فوقها اثبات وفي كتاب الله تلقوا المعاني. رضاك يكفي يا خوي المروات انت المضيف وانت راعي المكاني. والله سلامتكم.